السلام عليكم زوين وزوينات، نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. معكم امين من لاشين بيروسكو، جيت لكم اليوم فيديو جديد. نتمنى يعجبكم بزاف. بقاو معايا من بعد الفاصل ونرجع لكم. حتى واحد فينا ما كيختار الوقت والبلاصه اللي غادي يتزاد فيهم. حتى واحد فينا ما كيختار العائله ديالو. حتى واحد فينا ما كيختار كيفاش غادي يتولد ولا كيفاش غادي يربيو والديه فاش كيكون صغير. وحتى واحد فينا ما كيختارش من الطبقه الاجتماعيه والديه، ولكن كيجي واحد النهار اللي كتولي كتقدر تختار فيه انت بوحدك. هادشي كيعني اي حاجه كتوقع لك في حياتك انت المسؤول عليها. الا عندك 30 عام ومازال كتشكي باللي تولدتي ماشي في المكان المناسب وما عندكش الامكانيات وانت ما محظوظش في هذه الحياه، عرف بلي القضيه والقصه عادله عندك انت. فاهم باللي بزاف ديال الدول كيقدروا يتعرضوا لانهيار الاقتصاد ديالهم، وكتلقى الناس ناجحين في حياتهم يعني في هذه الحاله هذه. وبزاف ديال الناس الا انت ساكن في منطقه نائيه، شوف هذه المنطقه النائيه اللي انت عايش فيها اللي ما كيوصل لها طوبات حتى شي حاجه، انا متاكد باللي غتلقى شي واحد في ذاك الدوار ولا في ديك المنطقه حتى هو ناجح في الحياه ديالو. عقل على هادي، انت ماشي اونيك بالمشاكل ديالك، انت اونيك بالشخصيه ديالك. تقبل هادي وبدا تبغي راسك. حب الذات اللي خاصك تحسو وتطورو في راسك ما عندوش علاقه بالانانيه. الايجو هو الجانب والجزء الخايب اللي فيك. اللي فرق كبير بينه وبين الانا الحقيقيه اللي كتكون من الحب والتحفيز والنهج الاستباقي. الانا اللي باغا تشوف احسن نسخه منك. فكر بلي انت فريد من نوعك وحتى واحد ما كاين بحالك في هذا العالم كله. اول حاجه ما تبقاش ديرها هي ما تبقاش تبوح بنواقص ديالك، حيت الكلمات عندهم واحد الوقع كبير علينا حنايا. كاع داكشي اللي كتقولو على راسك كيتحول لقناعات، والقناعات كيديوك لاكسيون، لاكسيون كيديوك العادات، والعادات هما اللي كيكونوا الواقع ديالك. ما تنساش هاد المساله بلا ما تعذب راسك. لقى في راسك دوك القيم اللي كتامن بها انت بوحدك، يعني بالروح ديالك كلها وبجميع اللاوعي ديالك. عرف بلي القيم ديالنا هما اللي كيديونا الاولويات، والاولويات كيساعدونا نتخذوا القرارات اللي بالدور ديالهم كيدخلونا في لاكسيون. لاكسيون ملي كنقول انا لاكسيون اما غتتحرك ولا ما غتتحركش. اي اكسيون غادي دار او ما غاديش دار كتخلي وراها واحد المخلفات اللي بدور ديالهم غادي ياثروا على القيم ديالكم. هادي ديروها في بالكم. داكشي علاش القيم ديالكم سولوا على راسكم بوحدو، يعني ما يمكنش شي واحد اللي غادي يقدر يجاوبكم على هذا السؤال هذا ديال القيم ديالكم. حتى هنا نكونوا متفقين كنتمنى. داكشي اللي كيفكروا الناس عليكم ما عنده حتى شي علاقه بك، لا من قريب ولا من بعيد. ثق براسك وثق بالمستقبل ديالك. الا بغيتي تلقى الخدمه ديال الاحلام ديالك ومتاكد باللي هاد الخدمه راه هي كاينه، غير انت مازال ما لقيتيهاش، ولا كتقلب على شريك ديال الحياه ديالك، كون متاكد بلي شريك الحياه ديالك حتى هو راه كاين، راه تولد، راه موجود معنا في هذا العالم، غير مازال ما تلاقيوش مع بعضياتكم. برك ما تبقاي كتبلاني، دير الخطوه الاولى. الاغلبيه ديال الاجوبه كيجيو للناس اللي اصلا هما دخلوا في لاكسيون، ماشي كيفكروا يدخلوا في لاكسيون. كلشي كيتعلق بك انت بوحدك وباي خطوه كديرها في الطريق ديالك. ولو تكون هاد الخطوه ماشي مزيانه، ما تخافش الا ما كيبانش لك المستقبل وشنو كيتسناك فيه. في جميع الاحوال ما غاديش يمكن لك تشوف المستقبل كله دقه واحده، يعني بشويه بشويه بخطوه بخطوه كلشي غادي يبان لك غير بشويه بالتدريج. كل طريق تحل سير معاه وما توقفش. وما تنساش باللي الافكار والقناعات ديالك هما اللي كيحددوا الواقع ديالك. وما تنساش تخلى على العادات الروتينيه ديالك، ديما بدا دير شي حاجه جديده. الا في الطريق ديالك جديد شي حاجه مشات شي هذيك، ما ترجعش اللور. تقدر تقلق الا بغيتي، ماشي مشكل، عادي الا تقلق تيبكي كاع انت ما كاينش كاع المشكل. اعتبر غير واحد التجربه اللي غادي تمهد لك طريق الحوايج احسن في حياتك. وما تنساش تخلى على العادات الروتينيه ديالك، ديما بدا دير شي حاجه جديده. راه ما تبقاش دير سبب الوقت، ما عندكش الوقت، هذا غير واحد الوهم اللي كيخليك ما ديرش شي حاجه جديده. ما عندكش 30 دقيقه في النهار اللي تتعلم فيها واحد اللغه جديده، ولكن ما عرفتش كيفاش كتلقى ساعتين في العشيه ملي كتجي من الخدمه ولا من القرايه تضيعهم في مواقع التواصل الاجتماعي. خلي على العاده السيئه اللي فيك اللي كيضيعوا عليك بزاف ديال الوقت، وما تخلي حتى شي واحد يضيع عليك وقتك. غادي نتفقوا عليها كلنا. وتفكر بلي الحياه قصيره، تحول فيها الاحسن فيرسيون ديالك ما حدك قادر، ومن بعد ارتاح ما حدك قادر. تعلم تاخذ القرار، هذه عارفه صعيبه. بزاف ديال الناس كيصحاب ليهم راهم اتخذوا القرار، ولكن هما هي كيجربوا يتخذوه كيتخلوا عليه بمجرد ما كيبقاوش مرتاحين. انت غادي طيح بزاف ديال المرات، هادشي نورمال. بزاف ديال المرات ما غاديش تحس براسك مرتاح، وحتى هادي نورمال. بعض المرات غادي تحس براسك باللي هادشي كاع اللي كديرو بدون نتيجه، وحتى هادي نورمال. هاد الفشل اللي فيه انت حاليا اعتبره غير واحد الدروج اللي غادي يوصلك للهدف ديالك، ما تزيد عليها ما تنقص. تمتع بالطريق اللي غادي فيه، وتمتع بالصعوبات اللي غادي يقابلوك فيه،
وتمتع بالنتائج اللي غتوصل لهم. وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع الناس اللي عزاز عليكم. كنتمنى لكم سنه سعيده تدخل لكم بالصحه والسلامه وبالرزاق واي حاجه تمنيتوها، والسلام عليكم.